السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي في فيديو جديد لنهار اليوم. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا نصلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الفيديو تاع نهار اليوم البنات وهو اقوى مشروع العام 2025 بدون منازع خياتي، راح نبارطاجيه معكم اليوم وراح نعطيكم الافكار عليه، وبزاف اخوات راهم يخدموا فيه وراهم يدخلوا منه دراهم كبار. شوفوا خياتي، في الاونة الاخيرة الناس كامل طغات على les réseaux sociaux، راهم يخدموا في التيك توك وراهم يخدموا في اليوتيوب وراهم يدخلوا دراهم. القلة القليلة فقط اللي مازال ما لحقهاش هذا ال message ولا اللي مازال ما على بالهاش يعني الناس منين راهي تجيب هذيك دراهم. شوفوا بالنسبة للموضوع تاع اليوم اللي بغيت نهضر لكم عليه هو فتح قناة، يعني فتح قناة يوتيوب. والله صدقوني خياتي، جميع اي وحده راهي تدخل دخلت في هذا المجال وراهي تخدم في قنوات اليوتيوب وراهي تفعلهم وتبيعهم، سمعوني مليح خياتي، كي راني نقول لكم ما رانيش نقول لكم باللي تفتحي القناة تكبريها وتخلصي منها من اليوتيوب. الخلصة تاع اليوتيوب راهي فوتات والفوتات، يعني حاجة قليله، مكاش كاع مكاش خياتي. l'essentiel راه اليوتيوبر اللي قنواتهم كبار راه على بالهم. تسمى انا راني نقول لكم تسمى الا تقدروا تفتحوا قنوات وتكبروهم وتبيعوهم خياتي، ولا تفعلوهم وتبيعوهم. شوفوا خياتي كامل البنات راهم يخدموا في هذه الخدمة، parce que علاه راني هدرت عليها وهدرت عليها وهدرت عليها مرارا وتكرارا يعني، وبزاف اخوات التحقوا بها هذو الماكثات في البيت اللي ما عندهمش دخل وراهم يخدموا فيها. راني كامل قنواتي هدرت فيهم هكذا باش توصل لاكبر عدد من الناس يعني، ويعرفوا الناس منين راهي تجيب دراهم. انا وحده من الناس قسما بالله خياتي وما تسالوني حليف، غير راني مدخله اكثر من 100 مليون غير من القنوات هذو اللي راني نكبرهم ونبيعهم، وعلى ما اقول شاهد، يعني الناس اللي تعرفني راها على بالها. وهاي لكم الادلة خياتي، هذو كامل الوصول تاع la poste ولا تاع البنك اللي راهم البنات يعني اللي شريت عليهم قنواتهم. هاي لكم خياتي كل وحده وشحال دايه، اللي دايه 7، اللي دايه 6، اللي دايه 8 ملايين، اللي دايه 10 ملايين. والله غير صدقوني خياتي اليوم وحده دات في قناتها 55 مليون، 55 مليون في قناتها، وما كانش كامل على بالها باللي القنوات راهم يتباعوا. حتى من شافت الفيديو تاعي هذاك اللي هدرت فيه في قناتي الاخرى وقلت لهم voilà باللي القنوات راهم يتباعوا شحال راهم يديروا، وكامل عطيت لهم les détails عليهم، عيطت لي وعشات يعني فك الكربة تاعها كما قالت هي. والله غير راني باغية نشري دار، قالت لي في الفوضاوي، و normal خياتي راني شارك الموضوع تاعها parce que هي ما عندهاش مشكل، قالت لي عادي، قالت لي راني باغية نشري دار في الفوضاوي، قالت لي جيتيني في الوقت المناسب. لقات قناتها كما قال لك فكت الكربة تاعها بها. شوفوا خياتي هي نهار حلت هذاك الايميل قالت انا غير هواية، قالت كنت نبغي الخياطة، كانت تحط لي فيديو تاع الخياطة، فجاة طلعت لها القناة parce que علاه déjà هي خياطة ومدت نصائح للناس وافادت الناس كيما نقولوا. طلعت لها القناة وقعدت تخدم عليها عادي، حتى لمين تصادفت مع الفيديو تاعي قالت لي شوفي كنت في واحد الكربة كبيرة، قالت لي حتى النهار اللي تصادفت قالت لي نوض الصباح وطلبت ربي وقلت يا ربي لو كان غير زعما يا ربي لو كان غير تفك لي الكربة تاعي، قالت لي حتى تلاقيت بالفيديو تاعك، قالت لي عيطتك direct وجيت نجري يا درا هاي لك شوفي قناتي شحال تعطيني فيها منا فلرسيت لها السلام عليكم، عطاتني القناة. والله غير عشات مفرجه الكربة تاعها. يا هل ترى نتوما خياتي اللي راكم قاعدين في الدار، نتوما اللي ما راكمش لاقيين مدخول منين تدخلوا، تيا ما تقدريش ديري قناة، ديري ايميل اختي فتحيه طلعيه، وقت ما لقيتي روحك محتاجه يعني كسوه تاع عيد، كبش تاع عيد مثلا، لحق عليك رمضان وما عندكش المصروف، فيها بزاف بزاف امور. انت تعرفي وين تبيعيها نهار اللي تلقاي روحك محتاجه. مثلا كرهتي من اليوتيوب بغيتي تبيعيها، راكي راح تستفادي اختي. واش راح ديري؟ ماكيش راح ديري ديك الحاجة كبيرة اللي تعب، راكي في دارك، وسوا ديري روتينات، ديري وصفات، ديري خياطة، ديري اي حاجة انت تبغيها، ديري مثلا فلوغات في المحلات، كيما راهم بزاف كاين قنوات، كيما قناة هذيك تاع هاجر فلوغ اللي نحييها من هذا المنبر، ثاني كبرت وحده وباعتها وراهي عاودت طلعت وحده اخرى. قلت لكم خياتي راهم كيما هكا ويخدموا على رواحهم، parce que علاه انت اللي راكي قاعدة في الدار ما تقارعي حتى الواحد يعطيك، صنعي المستقبل تاعك بيدك، انتيا تضربي على روحك حتى توصلي ليه. انا وحده من الناس قسما بالله غير راني من 2019 في اليوتيوب jamais دخلت منه دورو، parce que علاه الخلصة تاع اليوتيوب قليله وقليله بزاف، ها من الاخوات راه على بالهم. من نهار اكتشفت هذا البيع والشراء تاع القنوات وليت نفتح، انا كانوا عندي زوج فتحتهم، كنت déjà فاتحتهم ومكبرتهم ومفعلتهم، حتى تواصلت معايا واحد الاخت وقالت لي voilà لا تبيعي لي القنوات تاعك. انا من ثم اكتشفت باللي القنوات راهم يتباعوا، انا وافقت بدون تردد، parce que لا انا ثاني كان لاحق عليا رمضان وكنت شوية يعني متضايقة من جهة الكسوة تاع البز تاع العيد، كانوا خاصيني دراهم في هذيك القيس. صدقوني خياتي الزوج قنوات بعتهم ب 11 مليون وفرجت الكربة تاعي من هذاك التاريخ. صاي اعتمدتها خدمة كيما نقولوا مع من 2019 خياتي راهي عندي خبره في اليوتيوب. قعدت نفتح، اول حاجة نديرها فتحت 10 قنوات، 10 تاع les emails في تليفون واحد. قال لي راجلي مايل كي هبلتي هذو قاع تقدري تطلعيهم؟ قلت نجرب على ربي، علاش لا لا. شكون قال لنا نطلع زوج ونبيعهم ونفرج على روحي؟ قال لي لا لا، قال لي ديري غير زوج. قلت له لا لا، نقول لك ندير 10. شو وليت ندير خياتي؟ درت 10 تاع les emails في هاتف واحد. بالنسبة للاخوات اللي يقول لي الهاتف شحال يرفد من قناة، يقدر يرفد لك حتى 10 قنوات. ورقم تليفون واحد، يعني اللي يقول لك رقم الهاتف كي ندير نبدل، ما تبدلي ما والو، غير التليفون تاعك واحد ورقم الهاتف تاعك تقدري تفتحي القنوات. قلت لكم فتحت هذوك ال10 وقعدت نطلع بالزوج، parce que علاه 10 impossible نقدر نخدم على 10 كاملين. قعدت بالزوج نطلع هذوك الزوج، كي نفعلهم نبيعهم، ونعاود ثاني نطلع زوج واحد اخرين نفعلهم نبيعهم. والله صدقوني خياتي يا هذوك القنوات كاملين في 10 فعلتهم وكامل بعتهم. قال لي راجلي impossible، قال لي درتيها بين عينيك. وقلت له parce que علاه درتها هدف، درتها هدف بين عينيا، هذا هو المصدر الوحيد تاعي. parce que انا كيما نتوما خياتي قاعدة في الدار، يعني لا شغله لا مشغاله، كي ندير نجيب الدراهم. ويا على العموم الحمد لله عايشين وما خصنا خصص، بصح الانسان يبغي يزيد في روحه. هي من هذاك التاريخ اللي عرفت باللي القنوات راهم يتباعوا بديت نروج لها يعني، وبديت نخبر في البنات. قلت لهم كاع اللي ما سمعتش سمعت، قلت لهم خياتي هاي لكم القنوات راهم يتباعوا منا كامل، التحقوا كامل فتحوا اليوتيوب. وانا واحدة من الناس ما رانيش حابسه حتى نزيد ندخل منه دراهم وندير كامل كما قال لك النواسي كامل المشاريع اللي راهم في راسي. وهاو لكم خير ودليل خياتي. يمكن يعني الاسم راه flou بالنسبة للاخوات، ما تخافوش، ما عندكم مين تخافوا، والاسماوات راهم flou. هاو لكم بالختم تاع la poste وكاع راني كل وحده وشحال versé ت لها، اللي versé ت لها 6، اللي versé ت لها 8، اللي versé ت لها 10، كامل هذوك القنوات اللي كبروهم وباعوهم راني شريتهم على ماليهم. وبزاف دعاو لي دعوه الخير، قال لك والله كنا في ضيق وفرجتيها كما قال لك بعد ربي سبحانه، راكي فرجتيها علينا. l'essentiel خواتاتي نتوما اللي مازال ما فتحتوش قنوات، افتحوا قنوات وصدموا. وبالنسبة للاخوات اللي راهم عندهم قنوات وما راهمش عارفين باللي القنوات يتباعوا، اروحي اختي للواتساب تكون نحطوا لك في اول تعليق، التحقي بيا وراح نفهمك اش تديري. يعني في قضية تاع بيع، يعني اللي راهي باغية تبيع قناتها تجي تلتحق بيا، بشرط كي تكون صغيرة خياتي اقل من 10 K لازم تكون مفعله، واللي اكثر من 10 K معليش الا كانت ماهيش مفعله اكثر من 10 K، بصح وحده ماشي مفعله اكثر من 10 K ماهيش راح تجيب لك داك ال prix الكبير. l'essentiel قنوات اكثر من 10 K راني نشريهم يكونوا غير مفعلين، راني نشريهم يكون محتوى يعني مليح، ما يكونش غنا ولا هذوك الامور، انا ما نشريش تاع الغنا خياتي. قلت لكم صدموا خياتي وديروا تاويل، صدموا خياتي. ويا لو كان من العام للعام تبيعي ديك القناة وتفرجي على روحك، يا لو كان كيما قال لك نديرها وكانما هي حصاله تاع كبش العيد، فهمتوني خياتي؟ نفتح هذاك الايميل ونقعد نخدم عليه كانما راني دايرة حصاله تاع كبش العيد، راني نطلعها من العام للعام ونبيع ونعيد كي انا كي الناس، ولا مثلا نشري كسوة العيد كي انا كي الناس، ولا l'essentiel نتوما راه على بالكم وين تحتاجوها وين تبيعوها. هذه هي خياتي، وهاو لكم خير دليل قدامكم. هذا جزء خياتي، هذا الوصول اللي راكم تشوفوا فيه هذا جزء لا يتجزأ من القنوات اللي راني شريتهم. جبت غير هذه الكمية والاخرين كامل راني دستهم عندي souvenir. و58 ولاية تعاملت معاها، ما خليت جلفه، ما خليت باتنا، ما خليت سطيف، ما خليت قسنطينه، ما خليت كامل الولايات الحمد لله راني تعاملت معاهم. والحمد لله لقاو فيا الصدق والمصداقيه، ولقاو فيا اني انسانه امينه وما خافوش على اموراتهم. والله كاين شي وحدين اللي باعوا لي بثلاثة بالربع قنوات، ودرك الاخوات اللي باعوا لي درك تلقاوهم في les commentaires، parce que مازال يحبوني، مازال يتبعوني، مازالوا للان يقولوا لي voilà حنايا كنا يعني عطيتينا الامان وكنا معاك. l'essentiel خواتاتي بلا ما نطول عليكم، اي وحده عندها قناة للبيع ارواح اختي نشريها لك. قنوات اقل من 3 K خياتي سمعوا مليح، قنوات اقل من 3 K راني نشريهم 1,200,000 مشترك فما فوق. يعني une fois تبدا القناة تكبر اكثر من 3 K ما تجيبش 1,000,000 خياتي، parce que علاه مطلوبين قنوات صغار ماشي قنوات كبار. قنوات كبار ما يجيبوش 1,000,000، يجيبوا بالك اقل. قناة كبيرة مثلا، او شوفوا اغلبية المشاهير اللي راكم تتبعوهم يديروا الروتينات ولا يديروا الاخر كامل جاو لعندي، واغلبيتهم انا اللي شريت عليهم. parce que علاه كاين اللي يجيبوهم لي وسطاء، وكاين اللي هما يجوا عندي يكتشفوا القناة تاعي ويرفدوا الرقم الهاتف ويتواصلوا معايا. وانا ما رانيش باغي نذكر الاسماء، بصح اغلبيتهم جاو عندي. كاين اللي جات استشرتني يعني في ال prix est-ce que نبيع ولا ما نبيعش، وكاين اللي جات وانا شريت عليهم خياتي. L'essentiel اي وحده عندها قناة للبيع ارواح اختي نشريها عليك، ما كاش كاع مشكل. واللي ما عندكش فتحي اختي، قيسي ايميل ولا زوج في اليوتيوب. انت خسرتي؟ شي خسرتي؟ قيسي ايميل ولا زوج في اليوتيوب وقعدي من ذاك تحطي فيه فيديو، لا بغى فيديو في الاسبوع وهي راهي تطلع. والله غير خياتي انا درت جولة في داري في القناة الاخرى ماشي في هذه، درت جولة في داري جاب لي 21 الف مشاهده، كمل لي كامل السوايع اللي كانوا خاصيني. تسمى عليك وعلى زهرك انت، قيسيه وخلي الزهر يلعب كما قال لك بعد ربي سبحانه، خلي زهرك يلعب دور وصاصبو يطلع لك كاش فيديو تعشي انت دايه دراهمك في ذاك الايميل اللي déjà فتحتيه جديد. L'essentiel خواتاتي انا ما نطولش عليكم، نخليكم في رعاية الله وحفظه، سلام.